السلام عليكم مشاهدي الكرام، كنتمنى تكونوا لاباس في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم الطريقة كيفاش انكم تكتشفوا الكلمة ديال السر ديال الويفي بطريقة سهلة وبسيطه، لكن اهم حاجة هو انك خصك تتبع الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهم الطريقة الصحيحه، حيت بزاف ديال الناس انهم كن partager معهم التطبيقات وكن partager معهم كيفاش انك تفتح قناة في اليوتيوب، كيفاش ان جميع التطبيقات اللي كن partager معهم كيخدموا لبعض الناس، ولكن بعض الناس ما كيخدموا لهمش. علاش؟ كيكون المشكل منك ماشي مني انا. هذوك الناس اللي كيخدم لهم كيتبع الفيديو من الاول حتى الاخر طريقه وكيخدم له التطبيق صادق. قليل منهم كيكونوا 5% ولا 6% كيقول لك خويا راه ما خدم لياش التطبيق وعييت من نصغو في التطبيق وما خدم لياش. خويا خصك تتبع الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي يخدم لك التطبيق. وانا كنجرب الحاجة ماشي مرة ماشي جوج، عاد كن partager ها معكم، ماشي كنجي وكنقول لك ادخل من هنا خرج من هنا دير من هنا دير من هنا وما كيخدم لكش ولا شي حاجة. راه غالبا ديال الناس اللي كن partager معاهم غالبا الاكثرية فيهم كيخدم لهم التطبيق. المهم الخوت ما نطولش عليكم الشرح، الناس اللي كيكتشفوا القناة اول مرة هبط اخويا لتحت ودير اشتراك، هبطي اختي ودير اشتراك و partager هذا الفيديو هذا. المهم ما نطولش عليكم نمشيو نبداو الشرح. السلام عليكم. اول حاجة الخوت هو اننا كنمشيو Play Store باش كن télécharger يو التطبيق، يعني كنمشيو هنا كنكتبوا باركود، يعني هنا في ال recherche barcode، يعني ك télécharger يه كيطلع لك هذا، اي واحد فيهم ك télécharger يه يعني كامل خدامين. من بعد الخوت شنو كنديرو؟ من بعد ما كنزلوه هنا في الهاتف ديالنا وكن installer يوه، يعني ها هو نتوما كتشوفوه ها هو كيت installa. يعني شنو كنديرو ديك الساعة؟ كنطلعوا لهنايا كندخلوا للبلاصه ديال الواي فاي كنضغطوا عليه هكا، يعني الطريقة راه ساهله الخوت وبسيطة. كنمشيو لهادي ها هي كنضغطوا عليها، شنو كتعطينا هنا؟ يعني كتعطينا هادو. يعني حنا اهم حاجة عندنا شنو هي؟ وهي هادي ها هي حدا هادي نسيت، يعني نسيت كلمة المرور، مشاركة الشبكة، باركود ها هي، يعني كتضغط عليها. من بعد الخوت الا كان عندك التليفون فيه ال schéma كتدخل ال schéma، كان الكود كتدخل الكود، يعني كتعطينا هاد الواجهة هنا. شنو كنديرو دابا؟ كناخدو screen لهاد الصورة هادي. يعني شنو كنديرو دابا؟ كنمشيو هنا، انا نوريكم، كندخلو هنا، كندخلو كنلقاو الصورة هي هادي، يعني screen اللي خدينا. يعني شنو كدير؟ كتجي لهنا كتقطعها، ها هي كتقطعها هكا، يعني هذه هي الطريقة، وكدير لها حفظ. ها هي نتوما كتشوفوا هنا كتضغط حفظ، كتضغط حفظ. يعني دابا هي تقطعات. شنو كنديروا الخوت دابا؟ دابا كنمشيو لهداك التطبيق اللي نزلنا من Play Store، هو هذا. يعني شنو كنديروا؟ كندخلوا ليه، نتوما كتشوفوا الخوت، كنمشيو لمسح الصورة، ها هي مسح الصورة هاد التحتانيه هادي، يعني كتضغط عليها هنا. شنو كدير هنا؟ ديك الساعة كتمشي للصورة كتجيبها، هي هذه الصورة اللي screen اللي خدينا وقطعنا هي هذه. شنو كدير؟ كتضغط عليها. من هنا كتمشي لهنا لهاد النجمة دي مسح الصورة، هنا هاد النجمة هادي كتضغط عليها. ها نتوما الخوت، ها نتوما كتشوفوا، ها هو الكود، هو هذا الكود. طريقه ساهله وبسيطة. الخوت يعني دابا هاد الكود هذا، يعني هذا الا كنتي انت مثلا متصل بالكود ديال الويفي وما خصكش انك تطلبو من شي واحد، هذا هو الشيء. اما الا كنتي باغي انك تكتشف الكلمة ديال السر ديال الواي فاي ما عندكش وبغيتي تكتشفها، ما عليك الا تدخل عندي القناة، انا حاط كيفاش انك تكتشف الكلمة السر ديال الويفي بطريقة سهلة وبسيطة. دخل القناة عندي وغتلقاها وغادي ان شاء الله ت connecta. المهم الا كنتي وصلتي حتى لهنا ومازال ما دارش اشتراك، دير اشتراك و partager هذا الفيديو هذا باش كلشي يستافد ان شاء الله. السلام عليكم.